كابتن ربيع ازيك؟ كابتن ربيع طبعا انت عارف لا صوت يعلو على صوت الانتخابات حاليا، كلنا أيوة. بنتابع الحكايه دي. النهارده احنا بنناقش لانه في بعض اللاعبين او بعض الناس يعني اعلنت هي اه يعني هتساند مين. اولا انت خدت قرار او كونت رأي ولا لسه؟ اه واخد قرار طبعا. طيب مين تحب تقول لنا؟ اه الدكتور محمد مرسي. دكتور محمد مرسي. اه طيب ده المرشح اللي بيرشحه الكابتن ربيع ياسين. اه تعالى بقى. يعني انت معاك مجموعه من يعني يمكن كابتن هادي خشبه اعلن ترشيحه وكابتن محمد عامر وكابتن مجدي طلبه يعني. وكابتن محمد رمضان، في حد تاني معاك ولا كابتن ربيع كل ولا؟ الرياضيين وابو تريكه وكل الرياضيين اه. مختار اها. وكل الرياضيين مصر طيب اعلنوا. طيب انت بتساند الدكتور محمد مرسي، وده طبعا حقك ايوه كشخص، يعني انت زي ما انت عايز. لكن تعالى، انا هنا بناقش كابتن ربيع حكاية انه لما الكابتن ربيع يطلع يقول انا بساند فلان، غير لما ربيع ياسين الانسان العادي يطلع يقول ده. اه شايف انه المجاهرة او الاعلان عن الترشيح فلان او مساندة فلان، اه شايف انه يؤثر على الناس ولا لا؟ وهل ممكن يؤثر كمان على نجومية النجم ولا لا من وجهة نظرك؟ لا هو ما اثرش على نجوميه اللاعب هيأثر في ايه واحنا صغيرين؟ وبعدين احنا في حريه دلوقتي وبقى احنا يعني ليه عملنا ثوره؟ هم. العالم كله بيشتغل كده، كله بيساند، كل واحد حر في صوته. هم. واخد بالك؟ حريه. المهم يبقى من الله تعالى محمد مرسي، ابو الفتوح، حمدين، عمرو موسى، شفيق. هم. المهم بامر الله تعالى بعد ما النتيجه تعلن واي حد ينجح من دول ايدينا في ايدينه في ايديه عشان مصر.